خوي صوت الذئاب. I love winter. I live in the north. How's life looks like here like? مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. واليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم يا جماعه الفيديو راح يكون عباره عن اليوم راح اعطي ردة فعل على ابرد مدينه في العالم واللي هي مدينه سيبيريا. صراحه يا جماعه انا كتير متحمسه لاشوف كيف هناك بيعيشوا وشو بيعملوا كل هالشغلات. فقبل ما نبدا الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد احنا بننزله على القناه. ويلا نبدا. ويا جماعه احنا اخذنا هذا الفيديو من يوتيوبر كتير هو بلف بالعالم، فهاي المره راح على اكتر مدينه في العالم بروده واللي هي سيبيريا، فاسمه جو الحطاب الكل بيعرفه وكتير مشهور هو. فحبيت انا كمان اعطي ردة فعلي بما انه هو راح وشاف كل شو بيعملوا كيف بيشتغلوا وكيف بيتحركوا كل هاي الشغلات، فانا حبيت اعطي ردة فعل عليها يا جماعه. بس حبيت احكي شيء صغير كتير واللي هي سيبيريا بتقع في روسيا، في دولة روسيا. فخلينا نبدا بالفيديو. ليتس جو. ما شاء الله كله ثلج فيه. ما بينفع، لازم من جوا يكون زي هيك. شو لهم حياة خاصة، ناس عايشين بطريقة مختلفة عن كل العالم. We are in illegal Chinese market in the center of Yakutsk and we so scared. And He told me don't speak English and we take a good price. So we took good price, right? Joe is now shut up. I talking with the buyer. Привет. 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 We are a little bit scared here. A lot of Chinese mafia. ولا غير مسموح هون. He says that you are from India. اوكي يا اخوان اخذنا هاي كمان. gloves. قاعدين شو بيجهزوا حالهم لا يروحوا على المكان اللي كتير بارد، فبيلبسوا قاعدين الاشياء الملابس طاقية وكفات كل هالشغلات. At this temperature, children go to school, so it's not that cold. They don't go when it gets negative 46. They don't go to school. How about the noodles? Like when you eat noodles, it's frozen? يا جماعة بس بدي اقول لكم ملاحظة كتير صغيرة واللي انا استغربت انه هدول الناس كمان بيحكوا انه الاطفال بيروحوا عندهم على المدرسة لما تكون سالب 44 الدرجة، متخيلين كيف؟ وبيروحوش لما تكون سالب 46، فيمكن بتكون الاجواء تغيرت، تكون في عواصف او اشي زي هيك. فخلينا نكمل الفيديو. But if you leave noodles outside, they will freeze. Yeah. Now we need to put hot water. These are the most popular noodles in Russia. All poor people like me eat it every day. هاي رح نعمل فيها التجربة هسه، نطلع فيها على الثلج. Salam alaikum all followers. For our experiments, we need only water and noodles and some freeze around me. اللي رح نعمله بالضبط عندنا بعض التجارب طلعنا على الشارع. هسه اول تجربه رح نجربها اللي هي النودلز. رح نحط النودلز 10 دقائق النودلز رح تتجمد، يعني انت ترفعها هيك بدك تتجمد تمام. وغير هيك في شغلات كثير ممكن نجربها، المي الساخنه ترميها هيك في الهواء بتتجمد. Metal because it will not break, and we need a thermos with boiling water. هلا يا جماعة بدهم يعملوا تجارب، بيحكوا هالقد يحطوا النودلز هالقد على الثلج فراح يبرد ب10 دقايق. بيحكي بس هيك تعملوا هيك راح تلاقوه مثلج. وهالقد كمان بيحكوا انه بدنا نجيب مية ساخنة بدنا نعملها هيك نطيرها بالهواء، راح واحنا بنطيرها بالهواء راح تكون متجمدة. فخلينا كمان نشوف التجارب، انا كتير متحمسة فخليكم معنا. اوكي Let's try. I'm scared. do it. اوه هيا اعملها. كتير حلو على الاخر. اوكي هسه واحدة من الاشياء المهمة تعرفوها كيف هم بينشفوا الملابس. بينشفوها داخل البيت، يعني ما بينشفوها برا. شرشف حط عليه مي. طلع بلشت تتجمد. الفقاعات اللي بتعرفوهم صارت متجمدة. تجمد الكاميرا ندخل ندفيها ونرجع. طلع كيف تجمد. اوه شوف كيف الاندومي صار. This is perfect experiment. Yeah! We always see videos about this. Really? Now we test it in real life. I'm so cold. So Yes. We can eat no. The
cold weather is dangerous. Like, I'm serious. You should have good clothes. Otherwise, you can get frostbitten. It means that part of your body get frozen. The doctors can amputate it. بدش تطلع ايدك اكثر من 20 ثانية على طول بثلج. الشمس بلش تطلع، الشمس تطلع 3 ساعات في اليوم. هلا انت لما يكون عندهم ثلج بس بتطلع عندهم الشمس 3 ساعات، فهمتوا كيف؟ هذا لما يكون عندهم شتاء قصدي، فهمتوا كيف؟ Welcome to Kingdom of Permafrost. It's like our soil was frozen for about thousands years ago, millions years ago. It seems that time it never melts. It's permanently frozen. احنا تحت الارض مباشرة. مش قلت لكم عن هاي المنطقة بيرمافروست؟ هي هاي حكيت لكم الارض الجليدية اللي تحت الارض. السبب انه مخلين هاي المدينة كاملة تحت الارض بتضلها مثلج طول السنة. علوم الارض معناها تربة دائمة التجمد. تحت الارض بتكون تحت الصفر دائما. So if you go outside and try to dig our soil, you cannot do this because it's all frozen and there is no liquid water. It's all frozen. So we don't drink from drilling. We take water from Lena River. From the river. Yes. بياخدوا الماء من النهر، بياخدوهوش من اي مكان. احنا دخلنا عندهم بالبيت. هاي بقول لك ايه، ثلاجة عندهم بالبيت داخل الغرفة بحط فيها كل الاكل والاغراض. يعني ما عندهم ثلاجة، هاي الثلاجة اللي عندهم فريزر يعني. This is how Yakutas people live here. Let's see how they live in extreme cold. So you bring ice and you put it here, yeah, and then it's become water. Yep. You bring it from the river, right? River, yeah. طلع كيف؟ River, بيسألوا كيف بيشربوا مي، بيجيبوا ثلج بيحطوه هون، بعدين بصير ايش؟ بدوب بصير مي، بصير يشربوا. Oh, look, man. I never seen this, man. I never seen it before too, man. I'm Russian, but I never يا جماعة أقولكوا شغلة، قلت بقولوا إنهم لما بدهم يشربوا مية، قلت لكم وأنا قاعدة بشوف بالفيديو بتفرج فيه إنهم بخدوه من النهر لنا، هيك هم حكوا. فهم باخدوا من النهر وهو متجمد، فبحطوه بأكياس وبحطوه في وعاء او اشي هيك. بعد ما تدوب المية بروح بشربوه. فعن جد طريقة الشرب تبعتهم كتير غريبة. وكمان الملابس كيف بيجففوها، بيحكوا انهم بيغسلوها بيجففوها بالبيت، لانه لما يطلعوها برا بيحطوا عليها مية عطول بثواني بتلاقيها زي الحطبة. عشان هيك بفضلوا انهم يحطوها وينشفوها في البيت. فخلينا نكمل بالفيديو. كتير عن جد بحسها زي كأنها أرض عجيبة على الآخر، لأنه عطول كل إشي بيتجمد فيها، حتى الأندومي زي ما أنت شفتوا. a lot of pieces of ice. My jacket from nice. والله هاي مكعبات الثلج اللي عندهم. يعني كيف بده يشربوا مي؟ هاي بيجيبوها من النهر وبيكسروها في البيت عشان تطلع مي، بذوبوها. عشان احنا عندنا برادات مي، هم عندهم برادات مكعبات ثلج. مي مثلجة برا، كيف بده يشربوها؟ وفيش مي تحت الارض عشان يطلعوا ابار وهيك، فبيجيبوها من النهر، هي الطريقة الوحيدة. والنهر مثلج، فبيجيبوا النهر المثلج وبذوبوه هون وبيشربوه. واو. How to live this extreme life. هم بحطوا السيارات عشان ما تثلج. شايفين؟ Let's show. This is a Land Cruiser. It's our traditional car. Without garage you cannot survive, right? Yeah, of course. If you keep it outside, how many hours to get freeze? 20 minutes. Never stop the motor. You understand? بقول لك عمرك ما راح تطفي المحرك. إذا بتطفي المحرك خلاص راحت عليك. فدائما بنزلوا على المحلات وهيك، ودائما سيارتهم شغالة لازم تكون. In summer, it's our garden. And we are inside permafrost cave. This is underground. Underground. For example, in summer you can come here. It will be cold inside. It's the same. We don't use refrigerator. We have no fridge. You can just put your meat in the ground and it will be preserved for 10,000 years. Natural fridge. You can warm up inside your home fridge where it's -6 degrees. So in fridge we warm up. Okay,
اوكي احنا وصلنا عشان نشوف كيف هم بيعيشوا هون. طلع شايفين بيوتهم كيف بيقدروش يبنوا على الارض نفسها، لانه الارض اصلا ما بتقدر تحت مثلجه يعني ممكن توقع، فبيعملوها بطريقه طلع عمدان، بحطوا عمدان هيك زي هيك عشان يبنوا العماره كامله او البيوت، لانه هي مثلجه طول السنه. هاي البيوت شوفوا بيوتهم كيف شكلها. We don't build on the ground. First of all, we make pillars very deep down in the frozen soil, like 20 meters. Our house is warm, so we can't put it on soil because it will melt the soil. So we just put it on pillars in the air. بيلرز. طلع يا اخوان انتم شايفين ثلج، ولكن هالثلج مش عادي والله كثير برد. مش قادر اوصف لكم البرد. ايدي ما بقدر اطلعها اكثر من 3 ثواني. بتثلج على طول، وممكن تثلج لدرجه الخطوره، يعني ممكن تكون دينجرس. احنا كل شوي ننزل من السياره من فوق. كل ما قاعد بيتكلم يعني يا جماعه بقول هو بيقدرش يطلع ايده 3 ثواني، لانه من اول ما يطلعها بتثلج على طول. فكل شوي قاعد بيغير مكان ايده بالكاميرا عشان يحط ايده في الجيبه. يا جماعه احنا شفنا بنص الفيديو انه هم نزلوا تحت الارض بكهف، فهذا المكان بيحكوا انه عليه اثري، وانه هدول المجسمات ما عمرهم مش ذابوا، فعشان هيك اصلا هو المكان تحت الارض كتير متجمد. فخلينا نكمل بالفيديو، بس حبيت اقول لكم هاي الاشي الصغير. تحت الارض 6 زي درجه حراره الثلاجه او الفريزر، لانه الفريزر ما بين 10 ل 20. هون -50، هسه -50. تخيلوا انا وين. كمان شوي بطارية راح توقف هيك، يعني كل 3 دقائق توقف. كل شوي بنغير الكاميرات، ما بعرف كيف تقدر تصور في هيك مكان. شوفوا، فعندهم هم بس شهر واحد في السنة لسمر. How many days? Maybe 1 hour. بقول لك ساعة واحدة. صح. بيحكوا الصيف عندهم ساعة واحدة. Here is good. Like people think that it's very cold and it's bad because it's cold, but it's not like that. Life here is peaceful, and the area of Yakutia is very big. It's 1/5 of Russia. No so many people, no big pollution. فيا جماعة هلا انا حبيت اقول لكم انه البنت اللي معاه بتحكي انه بفكروا بعض الناس انه هذا المكان مش كتير منيح لانه برد والدنيا كتير برد، بس بتحكي بالعكس لانه في احيانا في تلوث وهيك شغلات. فهي هيك وجهة نظرها انه لانه في تلوث، وكمان يعني بتحكي انه عدد السكان اللي هنا كتير قليل، فهذا انا بحكي بخفف من الضجيج وبيخلي فيه هدوء. فبحكي كمان هذا كتير عامل مهم انه يكون فيه هدوء في المنطقة. فيا جماعة زي ما انتم شايفين عن جد انا كتير استغربت، او ردة فعلي انا كتير مصدومة من هاي المدينة، لانه الصراحة اول مرة اشوف مدينة هيك كتير متجمدة، لان عن جد اول مرة. فخلينا نكمل الفيديو. درجات البرودة المنخفضة هون كان سبب قوي بفوز روسيا بالحرب العالمية الثانية، لأنه الألمان ما قدروا يتحملوا البرد ويدخلوا على موسكو لما حاولوا يدخلوا موسكو. فبس يا جماعة هاد كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، واذا عجبكم حطوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد احنا بننزله على القناة. وبس باي.